أهلا بيكم في حلقة جديدة من نقاش الأفكار. النهاردة بنفتح ملف مهم جدا في رحلة التعافي. أهلا بيكم. بالظبط. النهاردة هنركز كلامنا ونقاشنا على خطوة ممكن نقول محورية في رحلة التعافي. الخطوة الأولى من البرنامج المخصص للأطفال البالغين اللي هم نشأوا في أسر فيها خلل وظيفي أو إدمان. الكلام ده من المادة المصدر الأساسية لزمالة الأطفال البالغين اللي هو الكتاب الأحمر. الخطوة دي بتقول بالنص: اعترفنا بأننا بلا قوة تجاه آثار إدمان الكحول أو أي خلل أسري آخر، وأن حياتنا أصبحت غير قابلة للإدارة. تمام، والسؤال بقى الجوهري اللي هنختلف ونتناقش فيه النهاردة. هو هل الإقرار ده الاعتراف الصريح ده بفقدان القوة أو العجز وبالاستسلام لواقع معين، هل ده فعلا هو بوابة الدخول الضرورية والوحيدة للتعافي بجد، وإن الواحد يستعيد حياته بشكل صحي؟ ولا ممكن يكون التركيز على كلمات زي العجز والاستسلام دي في حد ذاتها ممكن تكون عائق لبعض الناس؟ هل المفهوم ده ممكن يتفهم بطريقة تضعف الواحد نفسياً بدل ما تساعده يقوم على حيله؟ وهل في أصلاً مسارات تانية نفهم بيها بداية المشوار ده؟ أنا من ناحيتي بشوف إن مواجهة الحقيقة دي، حقيقة العجز ده قدام تأثيرات الماضي، هي دي الصخرة الأساسية اللي لازم أي تعافي جاد وصادق يتبني عليها. من غير الاعتراف ده بصراحة بنفضل نلف في دوائر مقفولة. وأنا مع تقديري الكامل طبعاً لعمق تأثير الماضي ده وصعوبته، هطرح يمكن وجهة نظر مختلفة شوية. هتساءل عن فكرة إن كلمة عجز دي تكون هي المدخل الأساسي والوحيد للكل، وهقترح إن ممكن يكون في طرق تانية نركز فيها أكتر على بناء القوة الداخلية والمرونة، وده طبعاً جنباً إلى جنب مع طلب المساعدة اللي مفيش غنى عنه. تمام أوي. طيب، خليني أبدأ أنا وأوضح ليه بشوف إن الاعتراف بالعجز ده مش ضعف خالص، لأ، ده قمة الواقعية والشجاعة. المشكلة الحقيقية مش في الاعتراف بالعجز نفسه، المشكلة في الوهم اللي بنبقى عايشين فيه قبل الاعتراف ده. الوهم اللي هو إننا نقدر نسيطر على كل حاجة، نقدر نصلح اللي فات، نقدر نتحكم في تأثيره علينا بقوتنا إحنا وبس. المحاولات المستمرة دي هي اللي بتوصلنا فعلا للحالة اللي بنقول عليها إن الحياة غير قابلة للإدارة. النص اللي بنتكلم عنه ده بيقدم أمثلة بتجسد النقطة دي بشكل قوي جدا، زي مثلا تجربة الشخص اللي لما قرأ صفات الطفل البالغ حس كأن حد فتح جواباته الشخصية وقراها. ده بيوضح قد إيه مواجهة الواقع ده ممكن تكون صادمة في الأول، لكنها هي بداية الخروج من الإنكار. صح، هي المواجهة دي أساسية. والأمثلة دي زي ما بقول مش مجرد حكايات، دي بتوضح مبدأ أعمق: إنكار الحقيقة هو اللي بيستنزف طاقتنا. كمان شوف القصة بتاعت الشخص اللي لقى نفسه قاعد وسط كوم ورق، مش قادر يتحرك، مشلول تماما، ومش قادر يكمل أي حاجة. اللحظة اللي بص فيها لنفسه وقال أنا خلاص مش قادر أعمل كده تاني، كانت هي دي اللحظة اللي بنسميها الوصول للقاع، وهي اللي سبحان الله فتحت له باب التعافي. نفس الفكرة بالظبط مع قصة المعلمة اللي فضلت تشيل فوق طاقتها مسؤوليات زيادة وزيادة لحد ما انهارت صحيا ونفسيا تماما، وما بدأتش تتحسن وترجع تقف على رجليها غير لما اعترفت إنها خلاص مش قادرة تكمل بنفس الطريقة دي، وإن حياتها خرجت عن سيطرتها. وهنا بقى بتيجي الجملة العميقة قوي في النص: مفيش أي نبل في الكفاح لما يكون الكفاح ده ضد حقيقة واقع أكبر من قدرتنا الفردية على تغييرها. الاستسلام هنا لازم نوضح مش استسلام للحياة أو فقدان للأمل، لا خالص، ده استسلام للمقاومة اللي بتدمرنا، المقاومة اللي هي أصلا مش بتغير الواقع لكن بتستهلكنا إحنا نفسيا وجسديا، وهو ده اللي بيسمح لنا نفرد إيدينا ونطلب المساعدة ونقبلها فعلا. وده هو بداية الطريق للسلام الداخلي والتعافي الروحي والعاطفي. أنا مش مختلفة معاك أبداً في إن آثار الخلل الأسري دي حقيقية وعميقة ومحتاجة مواجهة، وإن الإنكار ده مدمر، والحاجة للمساعدة دي نقطة أساسية ومفروغ منها تماماً. لكن نقطة الخلاف الأساسية عندي هي في الكلمات نفسها، في المصطلحات: العجز، الاستسلام. أنا الحقيقة قلقانة إن الكلمات دي، وبالذات كلمة العجز أو الباورلسنس بالإنجليزي، ممكن يكون ليها صدى سلبي جدا عند ناس كتير. ناس قضت طفولتها ومراهقتها حاسة أصلا بالعجز ده وبالضعف جوه أسرهم. هل تكرار نفس الكلمة دي هو أحسن طريقة عشان يبدأوا رحلة التمكين واستعادة القوة؟ النص نفسه على فكرة بيلمح للمشكلة دي لما بيحكي عن الصديق اللي شاف الخطوات ال12 كأنها قيمة أوامر جديدة عشان الواحد ياخد الموافقة، كأنها بتعيد إنتاج نفس الديناميكية بتاعت الأسرة الأصلية بس بشكل تاني. وده بيوضح إزاي ممكن حد يستقبل المفاهيم دي كأنها نوع جديد من الخضوع المطلوب منه.
عشان كده أنا بتساءل، هل ممكن نعترف بحدود قوتنا، نقر بحاجتنا للمساعدة والدعم من غير ما نستخدم كلمة عاجز كليبل كده أو عنوان عريض؟ يمكن لو ركزنا على مفاهيم تانية زي الاعتراف بالحدود الواقعية أو تنمية المرونة الداخلية أو البحث عن مصادر قوة جديدة جوانا وبرانا، أكيد بالتوازي مع طلب المساعدة، يمكن ده يكون مدخل أنسب نفسياً لبعض الناس. وما ننساش كمان إن النص بيأكد إن الخطوات دي في الأصل هي اقتراحات مش قواعد، وده في حد ذاته بيفتح مساحة للتفسير الشخصي والمستويات مختلفة في تبني المفاهيم دي. مش لازم يعني كلنا نخوض التجربة بنفس المصطلحات بالظبط. وجهة نظرك مفهومة جدا، وفعلا واقع الكلمات ممكن يختلف من شخص للتاني، دي حقيقة. بس مهم قوي نفهم السياق اللي النص بيستخدم فيه كلمة عجز. العجز هنا مش عجز عام، مش معناه ان الشخص ده فاشل او ضعيف في كل جوانب حياته، لا، هو عجز محدد جدا. عجز امام آثار الماضي والخلل الأسري. يعني مهما أنا حاولت بقوة إرادتي إني ألغي تأثير تجربة مؤلمة حصلت لي زمان، أو أتحكم في ردود أفعالي التلقائية اللي نابعة من التجربة دي، غالباً هفشل لو اعتمدت على قوتي أنا لوحدي. زي ما النص بيقول بوضوح شديد، مش هنقدر نوصل للحل لوحدنا، إحنا محتاجين مساعدة. المثال بتاع الشخص اللي كان بيحاول طول الوقت إنه يصلح والدته في النص، ده بيبين إزاي إن اعترافه بالعجز عن تغيير الآخرين هو اللي حرره هو شخصياً، وخلاه يركز طاقته على نفسه وعلى تعافيه هو. الاعتراف ده بيكسر وهم السيطرة المطلقة اللي كتير مننا للأسف بيتمسك بيه كآلية دفاعية، وهو اللي بيخلينا متواضعين كفاية عشان نطلب المساعدة بصدق. يمكن المشكلة مش في الكلمة نفسها قد ما هي في فهمنا إحنا لمعناها المقصود. ممكن. أنا متفقة معاك طبعًا إن كسر وهم السيطرة ده شيء جوهري وإن محدش بيتعافى لوحده أبدًا، بس هارجع وأقول تاني، هل كلمة عاجز هي الطريقة الوحيدة والأمثل لوصف الحالة دي؟ حتى لو قصدنا العجز المحدد اللي بتتكلم عنه ده، الكلمة في حد ذاتها ممكن تكون زي الtrigger كده، يعني محفز لمشاعر سلبية قديمة عند ناس كتير عانت من الإحساس ده. مش يمكن نوصل لنفس النتيجة اللي هي الاعتراف بالحاجة للمساعدة وكسر الوهم، بس باستخدام لغة مختلفة، لغة تكون ألطف شوية أو أقل وطأة؟ يعني مثلا بدل ما نقول أنا عاجز أمام آثار الماضي، ممكن نقول حاجة زي أنا أدركت حدود قدرتي في التعامل مع آثار الماضي دي لوحدي ومحتاجة دعم ومساندة. النص نفسه بيتكلم عن تحطيم الوهم بأننا نستطيع استنتاج حل غير مؤلم. هل لازم الوصف الوحيد لده يكون كلمة العجز؟ يمكن يكون في مرونة أكتر في التعبير عن الفكرة الأساسية دي، تسمح للناس تتقبلها أسهل من غير ما تحس إنها بتستدعي تجارب الضعف القديمة بتاعت زمان. وده ممكن ياخدنا للنقطة التانية اللي هي مرتبطة بمفهوم الاستسلام surrender في مقابل التخلي letting go. تاني، الفكر هنا مش استسلام بمعنى الهزيمة أو إن الواحد يرفع الراية البيضاء قدام الحياة، لا. هرجع تاني للجملة بتاعت مفيش نبل في الكفاح لما يكون الكفاح ده بيأذينا أكتر ما بيفيدنا، كفاح ملوش لازمة. الاستسلام هنا زي ما النص بيعرضه بوضوح هو إننا نوقف الحرب ضد الحاجات اللي مش في إيدينا نغيرها أصلاً. الماضي خلاص حصل، سلوكيات الناس التانية دي مش مسؤوليتنا ومش هنقدر نغيرها، هو قبول للواقع الحالي عشان نعرف نبني مستقبل مختلف. ده أشبه ما يكون بتوفير الطاقة بدل ما نفضل نضيعها في معارك خسرانة من البداية. النص كمان بيربط الاستسلام ده بالاستعداد الحقيقي لفعل أي شيء ضروري للتعافي. يعني هو مش نهاية الطريق، ده بالعكس، ده بداية طريق جديد بيتطلب شجاعة وجهد من نوع مختلف تماماً. هو استسلام للمقاومة العقيمة اللي بتستنزفنا عشان نقدر نوجه طاقتنا للتعافي والبناء الحقيقي. دي كمان بتحمل معاني ممكن تكون تقيلة على نفسية البعض، ممكن توحي بالضعف، بالانهزامية، بفقدان السيطرة الكامل. وهنا النص بيقدم كلمة تانية أو بديل ممكن يكون ألطف، وهي التخلي letting go. أنا شخصياً بميل أكتر لفكرة التخلي عن محاولة التحكم في اللي مش ممكن نتحكم فيه، التخلي عن الأفكار والسلوكيات القديمة اللي بتأذيني وبتعطلني. كلمة تخلي دي ممكن تبان كفعل إرادي، فعل نشط أكتر من استسلام اللي ممكن تتفهم بشكل سلبي شوية. والأكتر من كده كمان النص بيوصف الانفصال الصحي عن الأسرة الأصلية بأنه فعل تحدي صحي، وهنا بقى بيحصل نوع من التوتر الظاهري. إزاي الواحد يكون بيعمل فعل تحدي وفي نفس الوقت بيكون في حالة استسلام؟ هل ده معناه إن الاستسلام ده مش مطلق؟ يمكن يكون التركيز على فعل التخلي بيحل الإشكالية دي شوية، لأنه فعل مقصود ومتوجه نحو حاجات معينة بنختار نتخلى عنها. النقطة بتاعة التحدي الصحي دي فعلا مثيرة للاهتمام ومحتاجة وقف.
يمكن التفسير إن الاستسلام هنا هو استسلام لفكرة إننا نقدر نغير الماضي أو الآخرين بقوتنا، والتحدي بقى هو تحدي للأنماط القديمة اللي إحنا ورثناها واللي بتخلينا نكرر نفس الأخطاء أو نفضل مرتبطين بالماضي ده بشكل مش صحي. فهم مش عكس بعض بالضرورة، ممكن يكونوا بيكملوا بعض. وده بيوصلنا لنقطة مهمة تانية، وهي الوصول للقاع hitting bottom. النص بيقول إن اللحظة دي هي اللي الطفل البالغ بيستسلم فيها وبيطلب المساعدة، وبعدين بيقبل المساعدة اللي بتتقدم له. وبيأكد كمان إن القاع ده ممكن يجي بأشكال مختلفة جدا، يعني مش شرط يكون خسارة مادية أو فشل ذريع، ممكن يكون مجرد شعور عميق باليأس أو الوحدة الشديدة أو الاختناق التام. أنا بشوف إن اللحظة دي، لحظة الألم الشديد أو الانهيار دي، هي اللي بتدفعنا دفعا للاعتراف بالعجز والاستسلام للمقاومة، وبالتالي هي الشرارة الحقيقية اللي بتبدأ التعافي الجاد. قبل اللحظة دي بنكون لسه بنقاوم، بنحاول نلاقي حلول بنفس الطرق القديمة اللي أصلا مش نافعة. أنا متفقة تماماً إن الأزمات الكبيرة أو القيعان دي زي ما بنسميها هي غالباً محطات تحول مهمة جداً في حياة أي حد. لكن هل لازم تكون نتيجة الأزمة دي هي بالضرورة الوصول لمفهوم العجز والاستسلام بنفس الصياغة الحرفية دي؟ النص نفسه بيعرض قيعان مختلفة ومتنوعة: فقدان كل شيء، الإحساس الرهيب بالوحدة، الهوس بشخص تاني لدرجة مؤذية. هل ممكن نشوف اللحظات دي كنقطة صحوة أو إعادة تقييم جذرية، نقطة بنكتشف فيها إن الطرق القديمة خلاص مش نافعة وإننا محتاجين مسار جديد وقوة من نوع مختلف؟ يمكن القوة دي تكون هي قوة الاعتراف بالحاجة للمساعدة نفسها، يعني بدل ما تكون مجرد إعلان للعجز تكون بداية اكتشاف لنوع جديد من القوة، قوة طلب الدعم، قوة التخلي عن الوهم، قوة بناء مسار جديد لنفسي. يمكن الأزمة هي اللي بتدينا الشجاعة نعمل ده، مش بالضرورة بتجبرنا على الشعور بالعجز المطلق. النقطة الأخيرة اللي أحب أتكلم فيها وهي مهمة برضو، هي تأكيد النص نفسه على إن الخطوات دي اقتراحات وليست قواعد. وده تاريخياً مهم جداً نفهمه، لأن الخطوات دي نشأت أصلاً من تجارب ناس حقيقية لقوا طريق للتعافي وحبوا يشاركوا خبرتهم دي كهدية، مش كمنهج إلزامي أو روشتة لازم الكل يمشي عليها بالحرف. ده في رأيي بيعزز فكرة إن الإطار ده مرن، وممكن كل واحد ياخد منه اللي يفيده واللي يتناسب مع رحلته الشخصية ومع ظروفه، مش نظام صارم بيفرض طريقة واحدة للتعافي على الكل. المرونة دي هي اللي بتدي مساحة للتفسيرات المختلفة اللي كنا بنتكلم فيها دي. وأنا هرجع تاني هنا للمثال بتاع الصديق اللي شاف الخطوات دي كأنها قواعد جديدة للحصول على الموافقة. ده بيورينا إن النية الطيبة ورا الاقتراحات دي شيء، وطريقة استقبال الناس ليها شيء تاني خالص. حتى لو الخطوات دي مجرد اقتراحات، طبيعة التجربة الإنسانية نفسها، وبالذات للي جايين من خلفيات أسرية فيها بحث مستمر عن القبول أو خوف من السلطة أو النقد، ممكن تخليهم يتعاملوا معاها كقواعد جديدة لازم يلتزموا بيها عشان يبقوا كويسين أو عشان يحسوا إنهم بيتعافوا صح. وهنا بيكمن الخطر في إن البرنامج نفسه يتحول لمصدر ضغط جديد، ونلاقي نفسنا بنعيد إنتاج نفس الديناميكية القديمة، السعي لإرضاء الآخرين أو لتحقيق معايير خارجية بدل التركيز على الرحلة الداخلية الحقيقية. الوعي بالاحتمالية دي مهم جدا، سواء للفرد اللي بيمر بالبرنامج أو للمجموعات اللي بتطبقه، عشان نحافظ على روح الاقتراحات دي كأدوات للتحرر مش قيود جديدة بتكتفنا. في النهاية وبعد النقاش ده كله، أنا ما زلت بأكد على أهمية الاعتراف الصادق بالعجز أمام تأثيرات الماضي، وقبول فكرة الاستسلام للمقاومة اللي هي أصلاً غير مجدية. من وجهة نظري المتواضعة، دي خطوة أساسية بتتطلب شجاعة كبيرة فعلاً، لكنها هي اللي بتكسر دايرة الإنكار والألم المتكرر، وهي اللي بتفتح الباب على مصراعيه لاستقبال المساعدة، سواء من أشخاص تانيين ماشيين في نفس الطريق أو من قوة أكبر مننا، زي ما بتوضح تجارب كتيرة جدا مذكورة في النص اللي بنناقشه. وأنا كمان بختم بالتأكيد على إقراري العميق بمدى تأثير الخلل الأسري وحجم المعاناة اللي ممكن ينتج عنه، وبالحاجة الماسة للتغيير وطلب الدعم والمساندة. لكن بفضل دايماً أأكد على ضرورة التعامل بمرونة وحذر وتفكير نقدي مع مصطلحات زي العجز والاستسلام. مهم إننا ندور على تفسيرات للخطوة الأولى دي تكون بتمكن الفرد نفسياً، وتاخذ في اعتبارها الاختلافات الكبيرة بين تجارب الناس وقدرتهم الكامنة على الصمود وبناء حياة جديدة، حتى يعني وسط الركام اللي ممكن يكونوا طالعين منه. يمكن في الآخر نتفق إن الخطوة الأولى دي بأي صياغة هنفهمها بيها
هي دعوة لمواجهة صعبة، ما نقدرش ننكر ده، لكنها مواجهة ضرورية جدا مع حقيقة تأثير الماضي علينا، وهي بتمثل بداية عملية وعي وانفصال صحي عن الأنماط المدمرة اللي ممكن نكون اكتسبناها بدون وعي. بالظبط كده. الاتفاق الأكيد على أهمية المواجهة دي كبداية لطريق طويل محتاج نفس طويل، وبيفضل الاختلاف الصحي والمفيد حول أفضل إطار لغوي ومفاهيمي نعبر بيه عن المواجهة دي. هل هو لازم يكون العجز والاستسلام بالضرورة، ولا ممكن نستخدم لغة تانية تركز أكتر على مفاهيم زي الحدود، الحاجة للدعم والمرونة؟ وأيا كان التفسير اللي هيرتاح له كل واحد فينا أو في المستمعين، استكشاف الخطوة الأولى دي بيحتاج وقت وتفكير وصبر وممارسة. النص اللي معانا بيقدم مادة غنية جدا للتأمل في تعقيدات رحلة التعافي دي، وأكيد لسه فيه كتير ممكن نكتشفه ونفهمه بعمق أكبر مع الوقت والتجربة. وقيمة أي نقاش زي ده هي في إنه يسلط الضوء على الأبعاد المختلفة للمفاهيم الجوهرية دي، ويشجع كل واحد إنه يفكر بنفسه ويكون رؤيته الخاصة بيه. الهدف في النهاية مش إننا نوصل لإجابة واحدة قاطعة أو نعلن طرف فايز، لكن إننا نفتح مساحات أوسع للتفكير والفهم والنمو الشخصي.